Les analyses اللي جاونا بينوا باللي جداتك toxicomane. Toxicomane. خالتي الجوهر حكموها في service تاع désintoxication. خرج الخبر تاعها حتى في la télé. سليمان وتركيا ما فهموا والو، alors décidaو يروحوا للسبيطار. نوضي نوضي نوضي. جيب روحك للجوهر حميمت. مشات الهضرة كاع في حومه دار البهجة بلي السردين هو سبابها. ما يصرالك والو. بصح قولي لي جو، منين تجيبيها؟ خالتي الجوهر صابت روحها في السبيطار ولقات عائلة جديدة مع المرضى. وهارون مول السردين ما يزيدش يدور في الحومه. ايه طب. كامل الجيران جاو يطلوا عليها، بصح شابحه شكت في المرض تاعها وعلى حسابها ما يداويها غير الشيخ بالاصفر. نطوع دوك الناس مسلمين ومكتفين. بالعقل بالعقل، كل تشوزك بالعقل بالعقل بالعقل، كل واحد دالته بالعقل بالعقل. بريشو يلا تبعوني. مساء الخير سيد الشيخ. وجابكم ليا مخلوقات؟ يا سيد الشيخ احنا جينا على حاجة خفيفة، وشنو خاطينا الجنون، احنا مسلمين ومكتفين يا سيد الشيخ. الجنون هذو احبابي واصحابي، وهذا اللي راه قاعد قدامكم قراتو جنية في مقبرة رومانية. يما مسلمين ومكتفين. سيد الشيخ عندي طفلة صرا لها problème، دار لها صدمة من تم راح لها الصوت. يتسمى راح لها الصوت؟ قعدت l'image. فهمت؟ قدرنا نعرف سبب الصدمة؟ في الصح يا سيد الشيخ. الصدمة صعيبة صعيبة بزاف، ما نجحتش في l'examen تاعها، راح لها الصوت ولات ما تهدرش يا سيد الشيخ. ما نعرف لا خافت منا نضربوها ولا حاجة. وانا واش نقدر ندير لكم انا بلا ما نقدر نعرف كمارة هالطفلة هذه؟ عندكم التصويره تاع المخلوقة؟ هاي لك سيد الشيخ التصويره تاع بنتي دايما معايا، تفضل. راني نشوف واحد عينه عليها ويدور بها. هذا ما يكون غير زين الدين ولد عمها يا سيد الشيخ. عيانة عيانة يا سيد الشيخ. بعدوا عليها سيد الشيخ، احنا رانا حابين لها وليد خويا رفيق، عطينا له كلمة. هذا الرفيق. صحيح. قربوا ليها. صحيح سيد الشيخ. وهذا زين الدين، بعدوا عليها. هذا الطفلة لازم تتحضر، تلبس robe blanche وتنتظر مكتوبها في جبينها مسطر. ان شاء الله يا سيد الشيخ. ويوم الخميس. عريسها sûr يحضر. واحد يسمع بالخبر. حتى واحد سيد الشيخ، لا العريس لا ماليه. بصح انا وليد خويا عايش في l'étranger، لازم نعلموهم باش يعرفوا. ماليها على بالهم. سيد الشيخ راهم مع هذوك الناس، هاكي ما دخلنا فيهم. يلا. هاك ملح يدك سيد الشيخ، يعطيك الصحة. assistante تاعي. راكم كامل مليح خويا العزيز. ولا عريس تاعنا وش هو داير فيها؟ ايه الله يبارك. لا لا ما قالوليش. ايه. عطيني نهضر معاه. سناي ما من قبل كنتي تهضري معاه. إيه. oui راني معاك. وشنو هاد الايامات؟ ان شاء الله يا ربي. بالسلامة خويا العزيز، وسلم لي عليهم من الصغير للكبير. صحة يا bye. يا بنتي مسلمين ومكتفين، عنده الكلمة بالصفر. في هادي راني مهنية. اليوم قلقني سليمان يما زين وليد خوه زعما يقبل برافيق. الشيخ بالصفر قادر على شقاه، شبيك؟ حاجة وحدة تسلكني، لو كان غير سليمان ما يحضرش في الخطبة. أوه بو عليك، من وقتاش احنا شاورنا سليمان في شؤون العائلة؟ الله وجاتو يسمعك. مساء الخير سليمان. تركيا غير خير، شبيكي غيصة؟ سليمان الجوهر. تركيا ديريش عليها، ما تعنديهاش عجوزة. ما عندهاش، غاضتني قسمت لي قلبي كي شفتها في السبيطار. حتى قلت لروحي تركيا لو كان غير تخلي شوية رحمه في قلبك. صح صح صح، ماشي موالفه تقولي لي هكذا. حتى زين الدين ظلمناه، واش غير هو اللي ما يخدمش في الجزائر؟ ولو كان نصبروا عليه نعاونوه يلقى خدمة ونزوجوه بزينه كما راه حاب. انت شحال وانا نحكي لك عليها. ندمت خلاص، بدلت رايي. درتي مليح. وش رايك لو كان نروحوا نزوروا جوهر في دارها؟ يرحم داك الفم. صح انا قتلتيني بالقدر تركيا. بصح بشرط. إيه؟ لازم ندولهم معانا des cadeaux، عيب ندخلوا على نسابنا بيدينا فارغين. صح صح. بصح تركيا انت صح مرتي ولا انا توني فين؟ كيف انا نتورني في فيلم؟ قلب المؤمن ما يكون حكودي، وزينو يحب زينة وزينه تحب زينو. على حساب شوفها ما جيتيش تشوفي الجوهر برك فرحنا. هذا وين فقت؟ علاش جينا باش نفروها une fois pour toutes. او اليوم. اليوم خير من غدوه. سليمان. وشنو؟ ما توحشتش l'ambiance تاع الحومه، القهوة، القصره، صحابك. واش نقول لك؟ نكذب عليك تركيا، bien sûr توحش. تقدر تستنى هنا، ماشي شرط تجي معايا. ما كاش منها، نقدر بصح ماشي نطلع معاك نفريها زينة وزين. خلينا ننسى حنا نفروها ما بيناتنا، هذاك الشيء ساهل، بصح انت ما تهدرش. وعلاش؟ سليمان شحال ثقيل في الفهامه باش ما يضربوناش بعين. استعرب بك والله تخمي vraiment. شوفي كوني مهنية حتى واحد ما نقولو. استنى تشوف وليدو، اجري اجري. هيا هاك بياسا بصح عاون تعطي. هيا هاك بالك بالك كادو تقال. ابطي شوية. ايناس واش راكي حنونتي؟ تبدلتي وليتي عويقه. تركيا خير ما جابك. جيت نطلع عليك لا جوهر. انتي جيتي تطلي عليا؟ علاه حسبتيني طاقة؟ على بالي بلي قلبك راه معمر من جهتي. اني جيت برجليا باش نطلب السماح منك. ايناس، محسوبين بلاك تحليهم، حطيهم في البيت. ايه، الحمد لله اللي فقتي بروحك التركية. كي مرتي ما هنانيش قلبي، قلت نجي نشوفك ونسقسي عليك، تعرفيني تاع واجب. اه، تعرفي الجوهر مسكينة، ياك قلبها transparent. مرحبا بك. يعيشك. واش عمي، بزاف ما نجيش الحومه. بصح راني زعفان عليك. علاش؟ كيفاش عبالك ما جابوليش خبرك؟ ها بيت حرب. اخي على بالك حوست على خدمة وما لقيتش. ما كما تفستي والله الخرطي تاعك، اسمع، المستقبل تاعك هنا في هذه البلاد. كيفاش تحط اليد على الطفلة وتغلق عليها ب double blanc؟ لا جاياش، ماشي رجل هذه او. حاشا عمي، و déjà اخي على بالك خالتي تركيا هي ما تحبنيش وزيد ما تحملنيش كاع. ما تقولش هذا الكلام شبيك، تاع حسابك علاش جبت تركيا للدار؟ ها؟ زعما راح تفريها لي؟ كيفاش نلعبوا؟ زعما صح عمي؟ نفستي، قلت لك انا عمك وجبيك غير هذا الفرالك وجبيك. انت صح عمي على بالك. على بالك تاع الكاويتشو. واش يا سليمان، جيت ولا جابوك؟ جابوني. جيت عمي ربح. تما توحشت الحومه وتوحشتكم. تسمع، على بالك المسؤولية اللي عندي والحوانت و les affaires، على بالك غلقوا عليا وما قدرتش كاع كيفاش نتنفس. عندك الحق، كما يقول المثل: اشقى يا الشاقي وكل يا المستراح. هي. ايوي، هذه هي المصطلح، هذا هو المصطلح، الله غالب. لا لا، انت الشاقي والمستراح على بالك. اه، ما على باليش. لما راهي معنا؟ تخسر كنت. عمي ربح، توحش الدومين، جيبوا لي بالعوده. بركي متبهدلي فينا بركي. واش هي الطبيبة ديالنا؟ راكي غير تزياني وتزيدي، الله يبارك. الله يسلمك يعيشك. وشنو خلعتنا شوية ماني الجوهر. علاش خلعتكم؟ وليت film d'horreur؟ مرضت كيما يمرضوا كاع الناس. حقا، واش قال عليها الطبيب؟ نقول لك الصح، قالها عندك overdose تاع تاع السردين. السردين؟ ايه، السردين هذه يعرفوها غير international، هذه الاطباء الكبار يعرفوها، انت خاطيك. يا لطيف، الفايدة كي ريحتي، هما الباقي كل شي يجوز. لمن هاد الكادوات خالتي تركيا؟ ايناس بركي تبهديله. يا ودي تبهديله، انتم راكو زايدين بيها، دوكا c'est trop tard. les cadeaux هادو ليكم، كل واحد جبت له un cadeau. هيك كتر غيرك حنونه، بصح ما رانا لا في العيد لا في ال jour de l'an، علاه تشقي روحك؟ وعلاش لا جوهر؟ ما راناش غير قولي نسبان. ها غير قولي option حنونه. ايناس، هذا spécial ليك. يعطيك الصحة. والطبيبه بالك تقولي نسيتك. تفضلي. يعطيك الصحة خالتي تركيا، علاش شقيتي روحك؟ بلا مزية يخا، وهذا يا عزيزتي ليك، تعرفيني ما نعس فيك والو. ايه، على بالي ما تعزي فيا والو، كتر خيرك. يعيشك. وهذا تاع خطيب بنتي، ال cadeau تاع زينو. حقا، وراه زينو؟ ما شفتوش؟ يكون في الحومة مع أصحابه. لا لا، مسكين حبيب قلبي، ملي ينوض مع الصباح ويروح يحوس على الخدمة، هو من الحيط للحيط، وحلف قال ما نتزوج بزينة حتى نولي ingénieur تاع الحيوط. ربي يفرج ان شاء الله. ان شاء الله. قدام الرجال سيدهم. وش جبتي له خالتي تركيا؟ ما تقولولوش ها؟ جبت له un micro portable. micro portable؟ وعلاه، زينو عزيز عليا، حتى حاجة ما تغلى عليه. ان شاء الله فيه antivirus. ماني. وهذه ليك سي سليمان، لا تامن شي الزمان يبخص ويمرر العسل في الشهده، واللي عزيز لابد يرخص، وما كانش اللي بغاها لبدا، الطير كل ريح يحوس. هانوبا يجي نوبه يغدا. واش بالعودة راك تسمعني عليا؟ وشنو يا الطير يحوس و ما تزعفش يا سليمان، هذه قالها الشيخ الشلالي الله يذكره بالخير. اودي الله يرحمه ويوسع عليه ويطول ربي عمره. سليمان راك داير فيهم حاله يا خويا. وهكذاك عباك ماشي موالف، عندي بزاف ما لعبتش الدومين، فكرت ايامات بكري وش بيك. هيا اغلق اغلق عليهم سليمان. راني نشوف هيا ليك. انت اللي راك داير حاله في الخبز وخلصت لي كاع البن، لو كان تروح تكمل شغلك ماشي خير. انت فيها هذه بطه والله. ما تقلقش روحك يا سي رباح، ما تزعمش. سي سليمان هذه مده بغينا نتكلموا معاك ورانا حشمانين الحق تاع ربي. واش بيك بالعودة؟ واش بيك غادي هنايا عبر هدر. يا سي سليمان الكرا اللي جانا غالي. ليشان جانا غالي الحق. الكرا بصح انتم قرعتوها بزاف، راكم تسقاو غالية. أوه. يا عجبا الخيط تاع تريسيتي تسرقوا من ال poteau. واش عباكم ما على باليش، راهم يجيبوا لي الخبر بيكم. بصح واش نقول لكم، لا غرغتوني بزاف. نقول لكم حاجة، نحيكم 50,000 في الكا، واش تساعدكم هكذا؟ يا جماعة كونوا شهداء، رانا كاع شاهدين كاع شاهدين. ايوا ما ظنيتش يا سي سليمان، مع كل احتراماتي، لكن خايف المدام ويماها ما يكونوش d'accord. كيفاش؟ انا والمعلم وين دخل المدام؟ قلت لكم نحيكم 50,000، معناتها نحيكم 50,000 في الكرا. حميمد راه اتصل بنا، راه اتصل بنا هو عمي ربحنا بالي. العب العب. هاو جاي هاو جاي، هاو اتصل بالمخبره. هي توحشت البن يا عمي ربح. سي سليمان المرأة يا سي سليمان. عمي ربح واش دخل المرأة؟ هضر معايا، قلت لك انا هو المسؤول هنا وكلش. عندي كلمة. واش دخل المرأة؟ المرأة على بالك المرأة لازم تزيرها وش بيك هكذا باش ما تزيد كاع تنطق. المدام سي سليمان ta femme. طيب شوف. السلام عليكم. هو يخلي علينا المرة لازم تزيرها لازم تزيرها لازم تزيرها، وهو زيرته كيبولغ. كاينه. سيني هنا. حاضر. تركيا l'émission لاسطنبول، ما فهمتي تروحي كيفاش خممتي تخطر عليا؟ وكيف ما نخممش عليك؟ c'est un peu normal تحوس شوية، دايما الخدمة بزاف عليك. صح صح. لاسطنبول. بصح سيني فهمهم وقنعهم حتى تفروها وتسيني ال contrat. تركيا رانا يسيني معايا يسيني. على بالي بلي نقدر نتكل عليك. لا حقا تركيا وشتي الحوايج تقاشري وشتيهم؟ حطيت لك كاع الخزانة في الفاليزه. ستيلو تاعي. هيا خف الزرب سعيدة ويستنى فيك لتحت. صح. تركيا توحشيني. سيمان كيف ما نتوحشكش، راجلي وبابات بنتي. صح. هذيك هي نروح ما نبطاش، نبعث لك carte postale، نجيب لك حلاوة الترك على ما تحبيها. على خير. خفي راح الحال والورد وراه. لا لا نسيتو في الكوزينة، درتو في الكوزينة. الخطبة في الكوزينة، حطيه في الدخلة تاع الباب. شحال ثقيلة. تركيا. قولي لي سليمان على بالو بالحكاية. سليمان ماشي مشكل يما، كيعرف باللي رفيق جاي يخطب يزعف ومن بعد ينسى. هاكي حطيهم هنا. يما نجاو او جا رفيق. روحي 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 حلي قولي قولي. وانت واش راكي تشوفي فيا؟ روحي جيبي القهوة. يا ربي يا ربي يا ربي حل عليها يا ربي. مرحبا بكم. جيناك بالحسب والنسب. يوم الخميس سور عريس هيحضر.